هاي وانا جاي ادور محتوى، قلت خلنا نروح ننام، جاي اشوفه شنو منزل. بوم، لقيت المفاجاه، طلع مسوي مهرجان مال ثقافة كوريه. يعني تقدر تقول نامجا مستحيل يتوب. عادي، اصلا محتوى مجاني، مو اقعد ساعات بالحمام افكر شنو الفيديو الجاي. لا حد يسالني ليش بالحمام بالضبط. اقول لك يا عزيزي المشاهد ان الوضع يخبل، الحمام بقوة سحريه، كل الافكار الزينة تجي بالحمام. ستيفن وايلون ماسك وباقي الناس الاذكياء دائما يفكرون بالحمام. كل انواع الافكار تجيك بالحمام حرفيا. اذا تريد تتوب تتذكر انك تريد تتوب بالحمام. إيه، المهم حسوي عنوان الفيديو مهرجان المغثه. المهم شيء جذاب، قناة الثانية بالوصف اسمها مارك بوتيتو، ابو تيتو مارك. okay، حط like. احنا الشباب ناس مظلومين بس ما حد يحس بينا. كافي، كاني طولت. المهم خلينا نبلش بوجبه اليوم. اول شيء كنت ناوي اغني الاغنية عليها حقوق، بس قلت ما افشل روحي مثل المرات السابقة. حقوق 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 طبع ونشر. هاي الليلة اثنينهم حبهم ربح، غرهم ربح، والمدري شلون بفرحة مدري شلون. اسف حنشل. nope nope، الموضوع ما يستاهل. ذكريات بائسه من قناة مارك البائس. واذا كنت بائس وطالب سادس، انضم الى فيلق البائسين، حرقيكم كلكم عقيد بائس. هذا سوي اشتراك. جاب تنوره، معقولة اللي ببالي وببالك. اخيرا نامجا تشجع وقرر يطلع للشارع بتنوره. ما ادري اذا كانت شجاعة او لعبان نفس. ولد يلبس تنوره. nope، مو اي تنوره، تنوره مقلمه يا اخي. يعني خلاص الوضع game over. حاليا صرت ادور ناس على مود اخذهم يتفلون على الثقافة الكورية. اللي يتطوع خليجيني انستغرام يراسلني. هاي شنو هاي؟ كنت اشك هو بنيه، بس هسه تاكدت لان قال حبيبتي او هي حبيبته فعلا. حتى انا ارتبط بس انا بقيت single وحيد بائس بهذا العالم الكبير. عادي، اصلا لهم الدنيا ولنا الاخرة. اهم شيء الفلوس، بس بالك حقول اهم شيء الاخلاق. no no، الاخلاق ما حتشتري لك ملابس واكل، بينما الفلوس ممكن تشتري بيها حيدر العابدي وكريستيانو. عادي عادي. طبعا توني قاعد اسجل، انتبهت ان الصوت مزنجر. بعدين شنو هالتصوير هذا؟ يسمونه التصوير الفراري لو 360. شنو هذا؟ نموجه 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 what. علاوي. وايد فكرت بالموضوع، للاسف يعني العراق بلد يجنن، ناس طيبين، بس اكو بعض الناس يستقون. يستقون شنو؟ يستقون على الفقير. دقيقة دقيقة، من الفقير؟ انت لو اني؟ انا استقي على الفقير؟ no no، حاشاني. اساسا فديتني قد لطيف ومسالم وحلو و cute. كافي. علاوي حبيب قلبي. ماكو غيرك اللي يستقي على عيون الناس بحركاتك الانثوية هاي. يا حقوق شقتني الحقوق حقوق مو خوش شغله. المشكلة نامجا عباله مرض الميول الجنسي. كله اعتقاد، كل ما تعتقد انك انثى اكثر كل ما تصير انثى اكثر، كل ما تعتقدين انك ذكر اكثر كل ما تصير ذكر اكثر. اقصد التصرفات يعني. واثبت العلماء انهم في اخر فترة يعني اكتشفوا انه مو مرض، هذا مجرد وهم من العقل الباطن. ليلي ولا عمري، اسف بعد ما غني، هاي اخر مرة والله. تبت تبت، ليش هيجي؟ يلا عادي، حقوق شقتني. بعدين احط موسيقى مخصصة لهذا الشيء على مود نتفاعل. تبقى كوريا العشق لينتهي لاخر عمري. بس دقيقة، oh my God، انا سامع ذيل سعودي، ذيل ايراني، ذيل قطري، ذيل اي شيء، بس ذيل كوريا ابد ما سامع. من يحب كوريا اكثر من العراق؟ What؟ الكيبوب يطبقون على صفحة، هذا ذيل نوع خاص حرفيا. برأيك إذا وحدة ارتبطت بشخص هل تحكي له علاقاتها السابقة لو ما لها دخل؟ الحب بصورة عامة يعني مو ناجح أبد. أني كوجهة نظري الحب مو ناجح. اهتموا بحياتكم، اهتموا بنفسكم، حبوا ذاتكم وعوفوا هاي الأشياء على صفحة. بعدين عود من توعون، لأن انتوا أغلبكم هسه صغار، يعني بدي تجيبون سوالف الحب. أعرف إنه تحبوا، ترى عمر 20 أو 25 شنو هم صغار، شو يفهمون؟ حبايبي عوفوا سوالف الحب، اهتموا بحياتكم بس، عوفوها. حرفيا تقدر تقول هاي النصيحة الصح من الشخص الغلط حرف. نامجا لا تعرف الثقافة الكورية وتركز على هذول احسن لك والله. هواي اول مرة بحياتي اسمع يقول نصائح مفيدة. نصائح كلها كانت عن السلام وعليكم، عليكم السلام حبيبي، يعني كلمات ما اريد اذكرها. بس بالكم ما اذكرها على مود عندي اخلاق. no no، بعت اخلاقي ب $10. يعني خوارزمية اليوتيوب اذا قلتها حتصمتني strike، حتراويني نجوم الليل بنص الظهر. اليوتيوب نهائيا ما يشاقى، بعدك ما فاتح حلقك strike. كنت ناوي احط اغنية يا اخي، ليش الساعة 8 وطلاب السادس هسه يمتحنون؟ شقيت هنا طلاب السادس وين انتم تخلصون؟ يا اخي ماكو هيك شيء. يلا عادي عادي، المرة الجايه. نعم، جا المفروض حياتك كلها ندم وهي كذلك. بعدين شنو هاي الحركات؟ لا هي حركات انثويه ولا هي حركات ذكوريه، what؟ حركات مريخيه غير معروفه. نعم، جاي يحتاج اعاده تعيين اعدادات المصنع. اللي يوافقني راح يحط like. اخيرا اخذت حريتي. What؟ حريتك انك تلبس تنورة اختك؟ What the fuck، وين الحرية بالموضوع؟ على شوية واظن انك مغصوب على هذا الشيء. ويا ريت تنوره عاديه، لا تنوره مقلمه، يعني رسمي. يعني السلام عليكم. وعليكم السلام حبيبي. الملابس المقلمه عدو اللذوذ، بعد تسريحه مدلل البيض. طبعا عندي مشاكل شخصية ولا الملابس المقلمه، نذكرهن بغير مقطع. نامجا يرقص رقص كور، what؟ شكلي وانا عبالي نامجا صار بي صرع. لا، المصروع يرقص احسن. استرجل، والله ما اقدر استرجل، اني نعوم منعنع، نعومي ناعم. نامجا مصخم الوضع حرفيا. نعم يا ساده، انه الناعم والنسنس. شنو نسنس؟ دا اخرطاني. نامجا انا بكبرك ابوي يشمرني بوسط الغابة يقول لي عيش، ما اعرف شنو معنى النسنس اصلا. نامجا نهائيا مو صاحي، ما ادري اذا حسيتوا انتم همين، بس اسلوبه يغث يا اخي. اذا شفت هذا الناعم بالشارع واني شايل عصازيس، راح اشيل عصازيس واحطها علاوي حبيب قلبي ابو اتكلم عن شي غاثني بهالايام الناس قاعدة تصير مستشرفين، شرفاء، عفيفين، نظيفين، ما بيهم اي شي، وهم اذا تجي لواقعهم، واقعهم العفس واكل. ايه عادي يا اخي، المهم هم اشرف منك. اخر واحد يتكلم عن الشرف هو انت. بوقت فراغك اسوي، بوقت فراغي نوبات انام بوقت الفراغ ونوبات اصور، اغلب شي نايم. صراحة احسن لك وايد تنام بوقت فراغك، لان وقت الفراغ وقت جدا ثمين. ثقافة الكلاوات منتشرة كثيرا هذه الايام. المهم حق لكم ان لمار اعتزلت، مبروك. يعني nice، ما حترجع ابدا. واذا شفتوا فيديو قديم لها يعني لا تنشرونه ولا تفعلون اياه على مود لا ينتشر اكثر. المهم سويت الفيديو 7 دقائق على مود اكو ناس بيكم قالوا ما راح نشوف 10 دقائق، فالفيديو طويل ومو طويل. بس bye، مع السلامة.